الله الاردن. شوفوا ما شاء الله جمالها، تريد تزهر هنا. هاي تحت الإضاءة الصناعية ما شاء الله. نوعين، هذا النوع هنا موجود بهذا المكان، والنوع الثاني الملون. الحمد لله أنا عندي نفس من هذول الاثنيناتهم. شوفوا نشاطه ما شاء الله، عبالك بلاستيك، جميلة بشكل. كتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم بها.